حابب تعرف سر موظف البنك تابع معايا حلقة النهاردة من برنامج نقطة ومن أول السطر. بعد 14 سنة خدمة في في البنوك، اكتشفت ان في فرق كبير جدا بين الموظف اللي في البنك والمتعامل اللي بيجي يتعامل معاه من بره البنك. انا كمني سبت البنك من 2011، يعني 9 سنين تقريبا، وانا شفت البنك من وجهة نظر مختلفة تماما. وانا موظف بنك من ايام ما كنت تيلر، اللي هو صراف، يعني باخد ايداعات واصرف شيكات واخد فلوس وحاجات كده، لغايه ما كنت مدير فرع. الفتره دي احنا كنا دايما لما نقعد نتكلم مع بعض عن المتعاملين، ده غلس، ده كويس، ده متعاون، ده دمه لذيذ. حلو، دمه لذيذ دي، دمه خفيف، ده بيخلص المعامله بتاعته بسرعه، ده بيطلع عينينا قبل ما نطلب منه حاجه. ولكن كان في حاجه دايما لفتت نظري بشكل كبير لما سبت البنوك، ان كان اكتر ناس لحد ما في اوقات كتير بتضايق منها اللي الاقي الساعه 8 الصبح اول ما نفتح الباب الاقيه على المكتب عندي، او اللي لما بنيجي نقفل الساعه 2 الاقيه داخل لي الساعه 2 الا دقيقه، ويا عيني لو الطلب بتاعه بياخد وقت ببقى مش طايق نفسي ساعتها. طبعا الكلام ده ما كانش بيبقى كل يوم ومع كل الناس، ولكن كانت الاحاسيس دي موجوده. دلوقتي بقى وانا مش موظف بنك، لما بروح البنك في الوقت دوت بحس باحاسيس الناس لما بتشوفني. يعني في اوقات كتير جدا بستأذن من شغلي واقول يا جماعه انا هروح الصبح اخلص حاجه في البنك وبعد كده اروح على الشغل، او العكس امشي من الشغل بدري لان عايز اروح البنك اخلص حاجه قبل ما اروح. فممكن فعلا ادخل على الموظف الساعه 8 الصبح بالظبط واكون واقف على الباب، او ادخل له الساعه 2 الا دقيقتين 3. نفس الاحساس اللي انا كنت بحسه وانا موظف بحس بيه لما اكون قاعد مع موظف البنك وهو قاعد قدامي. واحيانا بقول له على فكره انا كنت موظف بنك في يوم من الايام، وعارف ان انت مش طايقني دلوقتي بسبب ان انا جاي لك متاخر او جاي لك بدري. اللي انا عايز اطلع بيه من القصه ديت ان احنا احيانا بننسى ادوار كنا عايشينها قبل كده بسبب ان احنا عشنا دور تاني مختلف دلوقتي. يعني لو انت مدير افتكر ان في يوم من الايام انت كنت موظف. فكر ان الموظف اللي معاك ده ليه توقعات واهداف ومشاكل لازم تحس بيها عشان تقدر تتعامل معاه من خلالها. لو انت اب او انت افتكروا انه في يوم من الايام انت كنت ابن او انت كنت بنت، وكان ليكي برضو تطلعات واهداف ونفسك تلعبي وتهزري وتتخانقي وتروحي وتيجي، واحنا دلوقتي شايفين الكلام ده كلام غلط وكلام مش المفروض يتعمل. ولو انت موظف بتقدم خدمه لاحد المتعاملين، افتكر انك لازم في وقت من الاوقات هتبقى متعامل وحد بيقدم لك خدمه ما. فمهم جدا تبقى عارف احتياجات الشخص اللي قدامك وظروفه وهو في الموقف ده ليه، عشان تقدم له خدمه تليق بيه، وفي نفس الوقت ربنا يرد لك الكلام ده لما تكون انت في موقف مشابه ليه وتحصل على خدمه تتمنى ان انت تحصل عليها بشكل مميز. ولو انت في موقف عشت الدور الكبير بتاعه وما عشتش الدور الصغير، اسأل وافهم وحاول تعيش الدور ده على قد ما تقدر. يعني لو انت بعد دراستك مثلا فتحت البيزنس بتاعك وبقى عندك المؤسسة بتاعتك وعمرك ما اشتغلت موظف عند حد، حاول تفهم الموظفين دول بيشتغلوا ازاي، بيتعاملوا ازاي، ايه احتياجاتهم، ايه تطلعاتهم. الكلام ده بيفرق كتير جدا. انا في وقت من الاوقات كنت مدير على موظفين بيفهموا في شغلنا اكتر مني. انا كانت خبرتي كلها بنوك، وفجأة اتحطيت في موقف ان انا شغال في احد الكليات ومدير ناس بقالهم سنين بيشتغلوا في الحاجه اللي بنعملها وانا ما اعرفش عنها اي حاجه. قعدنا فتره اشتغلنا مع بعض وفهمت بيعملوا ايه وفهمت شغلهم وهم فهموني. الكلام ده كله مش معناه ان انا كنت سوبرمان او حد واو، لا، انا كان لازم افهم انا مدير لحاجه انا مش عارفها، فبقى عندي المام كبير جدا بمشاكلهم، باحتياجاتهم، بالمشاكل اللي بيواجهوها ومحتاجين لها حل. ليه؟ لان عشت الحياه بتاعتهم من وجهه نظر المدير ومن وجهه نظر الموظف. اخر حاجه حابب اقولها، مهم جدا ايا كان المكان اللي انت فيه، سواء في البيت، في الشغل، في السوق، في محل، في السوبر ماركت، في الشارع، ايا كان الناس اللي بتتعامل معاهم لازم يبقى عندك تقدير لظروفهم واحتياجاتهم. ما تبصش لاي موقف بيحصل من وجهة نظرك انت بس، شوف هما بيفكروا كده ازاي. اكيد الموضوع ده هيفرق كتير جدا في تعاملك وكلامك معاهم. لان لو انت شايف ان ايا كان اللي بيحصل تفكيري هو الصح وهو ده لازم اعمله بغض النظر الناس اللي بتتعامل معايا دي ازاي، الكلام ده لازم تحدده وتوقفه وتحط له نقطه ومن اول السطر.